مشاكيك عمانيه بلحم الغنم العراقي. شوفوا لي الجمال. اول شيء كيلو لحم عراقي، طبعا هذا كتف غنم عراقي، قطعته الى قطع صغار بهذا الشكل، اصغر من تكه اللحم العراقي. بسم الله. ثوم fresh، بسم الله. راح نحتاج سر هذه الوصفة هو الكيوي. كيوي، بسم الله الرحمن الرحيم. البهارات: كزبره مطحونه، كركم، فلفل اسود، بابريكا، كمون، وشوية ملح. بسم الله الرحمن الرحيم. نضيف البهارات، خاشوقتين لبن، زيت الزيتون، بسم الله. وهسه نقول بسم الله وخلطه معدله للتتبيله. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا لي الجمال، ما شاء الله. هسه نخلي التتبيله ترتاح تقريبا نص ساعه، نخليها على صفحة، نغطيها. وهسه نقول بسم الله ونبدا نشيش المشاكيك. بسم الله الرحمن الرحيم. قطع بهذا الشكل صغار، تبدون تشيشوها، بسم الله، راحتكم. شوفوا لي الجمال، بهذا الشكل نشيش اللحم كله. شوفوا لي الجمال. الجمر جاهز عندنا، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، شوفوا.